بعد وصول خالد بن الوليد في الوقت المناسب ونجاحه في إنقاذ لواء شرحبيل بن حسنة وضمه لمدينة بصرة بعد ذلك أولى المدن الكبرى بالشام، قرر فورا التوجه إلى مدينة دمشق لفرض الحصار عليها وإجبارها على الاستسلام. فقام بإرسال رسالة إلى أبي عبيدة بن الجراح قائد اللواء على تلك الجبهة، وطلب منه موافاته عند المدينة لتنسيق الحصار بينهم عليها. وبعدما اطمأن لخروج رسوله بتلك الرسالة، بدأ فورا التحرك مع الجيش نحو دمشق. قبل أن نكمل حلقتنا دعوني أحدثكم عن راعي حلقة اليوم، ألا وهو تطبيق مجدونة. ألم تتساءل يوما عن الترتيب الزمني السليم للأحداث التي مرت بها الدولة الإسلامية منذ بدء الدعوة إلى يومنا الحاضر؟ أو تساءلت عن الكيفية التي قام بها المسلمون الأوائل بنشر الإسلام في مختلف البقاع والأحداث العصيبة التي مرت عليهم؟ كل إجابات تلك الأسئلة ستجدوها وأكثر في تطبيق مجدونة. فتطبيق مجدونة يعد التطبيق الأول من نوعه في عرض التاريخ الإسلامي المجيد، وذلك وفقا لمحور زمني مرتب بطريقة بسيطة وسهلة. فهو يعرض لنا ولأطفالنا أهم الأحداث منذ مولد الرسول عليه الصلاة والسلام مرورا بالخلافة الراشدة وما يليها من دول وأحداث وصولا إلى يومنا هذا، وكل ذلك حسب أهم المصادر الإسلامية الموثوقة والمعتمدة. كما أن التطبيق لا يخلو من المسابقات اللذيذة والممتعة والتي تحفز المتصفحين على التعمق في أحداث تاريخنا المجيد. تطبيق مجدونة يساعدك على التعمق في الماضي من أجل بناء مستقبل أفضل. يمكنك تحميل التطبيق من خلال متجر جوجل بلاي لهواتف الأندرويد أو أبل ستور لمستخدمي الآيفون. في تلك الأثناء كانت الأنباء قد وصلت إلى هرقل ملك الروم بالنجاحات التي حققها خالد بن الوليد في مسيرته حتى الآن، وضمه لمدن أراك وتدمر وحوارين وبصرة. فاستشاط غضبا وتعجب من كيفية وصول لواء خالد بن الوليد بتلك السرعة إلى الشام، وعدم نجاح الحاميات المنتشرة في التصدي له، وأدرك أنه بحاجة لإعادة ترتيب أوراقه مرة أخرى للتعامل مع ما جد من أحداث. ولذلك قام فورا بعقد مجلس للحرب ضم فيه القادة الكبار، واتفقوا جميعا على استدعاء الأمير البيزنطي وردان أمير حمص أو فردان حسب المصادر الغير إسلامية، وقرروا إرساله إلى مدينة بصرة على رأس قوة كبيرة لاستردادها من المسلمين. وفي نفس الوقت يستمر الروم في حشد جنودهم وحلفائهم من عرب الغساسنة في مدينة أجنادين، وذلك للتعامل مع باقي ألوية المسلمين. وفي حقيقة الأمر كانت تلك الخطة في غاية الذكاء، فبعد خروج خالد بن الوليد من مدينة بصرة واتجاهه نحو دمشق، ترك لواء شرحبيل بن حسنة على رأس 7000 مقاتل فقط لحماية المدينة، وأخذ بقية الجنود لمساعدة لواء أبي عبيدة في حصار دمشق. فأراد هرقل بتلك الخطة أن يستفرد بلواء شرحبيل بن حسنة في بصرة ويقضي عليه، بدلا من أن يوجه تلك القوة نحو لواءين من ألوية المسلمين بدمشق. فإن حقق الانتصار عليه فسيكون بذلك قد سدد ضربة موجعة لجيش المسلمين بالشام. كما أن القوات الهائلة التي تتجمع في أجنادين كانت قد اقتربت من الاكتمال، وستقوم بحجز لواء عمرو بن العاص ومنعه من التحرك لمساعدة بقية المسلمين في الشمال، وربما تقضي عليه إن قرر المغامرة والتقدم نحوهم. وبذلك فسيكون جيش المسلمين قد خسر نصف قواته في وقت قصير، ولن يستطيع التعافي من آثار تلك الهزائم أبدا. في خلال تلك الأحداث كان خالد بن الوليد يحاصر الباب الشرقي لمدينة دمشق في نفس الوقت الذي كان أبو عبيدة يحاصر فيه المدينة عند باب الجابية، وكان كلا القائدين في غاية التصميم على استمرار الحصار حتى يستسلم أهل المدينة. ولكن بعد فترة قصيرة وصلت إلى خالد بن الوليد أنباء تحرك وردان أمير حمص في اتجاه لواء شرحبيل بن حسنة، وعلم أن الأمير البيزنطي قد بدأ التحرك إلى بصرة عبر طريق لا يمر فيه من دمشق أو المنطقة المحيطة بها، وذلك حتى يتجنب الاشتباك معه ومع أبي عبيدة. ولذلك قرر أن يسلك طريقا آخر يمر عبر بعلبك وطبرية ثم يدور حول بحيرتها ويكمل المسيرة بعدها شرقا نحو بصرة. فركب خالد بن الوليد فرسه على الفور وانطلق نحو باب الجابية للقاء مع أبي عبيدة بن الجراح.
فلما التقى القائدان بدأ سريعا في التشاور على الخطوة المفترض القيام بها لمواجهة هذا الخطر الشديد. فاقترح أبو عبيدة أن يسيروا بالقوات ويلحقوا بلواء شرحبيل بن حسنة حتى يقاتلوا جميعا جيش وردان الآتي عليهم. ولكن خالد كان له رأي آخر، فقد أخبر أبا عبيدة أن الروم قد تجمعوا بقوات هائلة في أجنادين، فإذا تحركوا من مكانهم في دمشق وصاروا حتى بصرة من جديد فربما تتحرك تلك القوات البيزنطية المرابطة في دمشق وأجنادين خلفهم، فتصبح قوات المسلمين محاصرة من جميع الجهات. ولذلك كان من الأفضل أن يسيروا معا نحو أجنادين ويجتمعوا في طريقهم مع لواء يزيد بن أبي سفيان، وفي نفس الوقت يقوموا بإرسال رسالة عاجلة إلى شرحبيل لتحذره من الخطر القادم إليه وتأمره بالتحرك سريعا والخروج من بصرة والتوجه للقائهم في مدينة أجنادين. وبالإضافة لذلك سيقومون بإرسال رسالة أخرى إلى عمرو بن العاص حتى يجتمع بهم في نفس المدينة، فتكتمل بذلك قوات المسلمين وتستطيع مواجهة جيش الروم الضخم هناك والانتصار عليه. فوافق أبو عبيدة على ذلك الرأي الحسن وأثنى عليه، وبدأ فورا القائدان في التجهز لتنفيذ تلك الخطة. انطلق خالد وأبو عبيدة مع الجنود نحو الجابية على الفور، وسبقهم الرسل الذين أرسلهم خالد إلى بقية أمراء المسلمين. ووصل بالفعل الرسول الذي تم إرساله لشرحبيل بن حسنة بينما كان وردان على بعد يوم واحد فقط من مدينة بصرة. ولم يشعر شرحبيل بتحرك الروم أبدا قبل وصول الرسول بالخبر إليه، وذلك بسبب الطريق الغير معتاد الذي اتخذه البيزنطيون. فقام على الفور وأصدر الأوامر بالتحرك سريعا لمغادرة مدينة بصرة واللحاق ببقية ألوية المسلمين في أجنادين. فلما علم وردان بتحرك لواء شرحبيل بن حسنة قطع راحة جيشه على الفور وأصدر الأوامر بالتحرك سريعا حتى يلحقوا بلواء المسلمين وإنزال الخسائر به. وانطلق بالفعل البيزنطيون في أثر لواء شرحبيل للحاق به، ولكن كان الله رحيما بالمسلمين، فقد تمكن شرحبيل من مغادرة المنطقة سريعا قبل وصول وردان والاشتباك معه في نزال عنيف، وتعمق في الصحراء التي يحفظها المسلمون حتى يضلل أعدائه. فغضب وردان بشدة بسبب فشله في تحقيق الهدف الذي انطلق له، وتوقف عن مطاردته. وبينما كان يفكر في الخطوة التالية التي كان من المفترض أن يقوم بها، وصل إليه خطاب من جموع الروم في أجنادين وطلبوا منه الحضور سريعا إلى المدينة حتى يتولى قيادة جيش الروم ويطرد المسلمين من الشام إلى الأبد. فاتخذ وردان القرار بأن يتجه إلى أجنادين، ولكن من طريق يخالف الطريق الذي سارت فيه جيوش المسلمين الأخرى، فقد كان يريد أن يتجنب الاشتباك مع خالد والقوة الرئيسية للمسلمين قبل الوصول إلى هدفه. فعبر إلى الضفة الغربية من نهر الأردن وسار عبر مرج بن عامر حتى وصل إلى الرملة ومنها إلى أجنادين. وفي نفس الوقت كان خالد وأبو عبيدة قد التقوا بيزيد بن أبي سفيان وجيشه، وصاروا على الضفة الشرقية لنهر الأردن حتى جنوب البحر الميت، ومن هناك اتجهوا إلى أجنادين. وبعد فترات قصيرة التحق بهم لواء عمرو بن العاص من جنوب فلسطين، ووصل أخيرا شرحبيل بن حسنة ولوائه بعدما كان توغل في الصحراء قليلا قبل أن يتجه إلى أجنادين حتى يضلل من كان يتبعه من جيش وردان. وبذلك أصبحت القوات الإسلامية والبيزنطية مجتمعة ولأول مرة في مدينة واحدة، وكانت كل الدلائل تشير لاقتراب اشتباك عنيف بين الطرفين قد يغير شكل المنطقة بالكامل. مدينة أجنادين في ذلك الوقت حسب المصادر التاريخية كانت تقع بين الرملة وبيت جبرين، وتحديدا على بعد 11 كيلومتر من بيت جبرين و39 كيلومتر من الرملة. وكانت تقع أهميتها في ذلك الوقت أنها كانت ملتقى هاما للطرق، فهي تصل بين شمال وجنوب فلسطين، كما أنها كانت على الطريق بين بيت المقدس ومدن بحر الروم مثل عسقلان وغزة، فكانت مكانا يسهل تجميع فيه الجيوش البيزنطية من كل مكان. وكان ذلك السبب الرئيسي لاختيار الروم له، ولم يكن في نيتهم أن تكون المعركة في ذلك المكان تحديدا، ولكن خالد بن الوليد فاجأهم بسرعة الحركة وبادرهم بالصدام فيه. أقام كل فريق معسكره على بعد ميل كامل من الفريق الآخر، وكان كلا المعسكرين يمتدان أمام بعضهما البعض بشكل متوازي، بحيث يسهل على كل منهما المبادرة إلى الهجوم في خط مستقيم وبدون إجراء تحركات غير ضرورية.
وكانت الحراسات منتشرة في كل معسكر لمراقبة تحركات العدو. ونظرا لأعداد الروم الضخمة، فقد كان لمنظر معسكرهم الضخم وقع مزعج على المسلمين، فأغلب رجال المسلمين كانوا لم يشتركوا من قبل في أي معركة كبرى، باستثناء جيش خالد بن الوليد الذي أتى من العراق. ويبدو أن خالد قد لاحظ ذلك الأمر، فبدأ يقوم بجولة تفقدية بين الصفوف، وخطب فيهم وقال: اعلموا أيها المسلمون أنكم لم تروا قط جيشا للروم كما ترون اليوم، فإذا هزمهم الله على أيديكم فإنه لن تقم لهم قائمة، فاثبتوا في المعركة ودافعوا عن دينكم. وفي نفس الوقت تقريبا كان وردان أمير حمص يخطب في الجيش البيزنطي وقال لهم: أيها الرومان، لقد وضع قيصر ثقته بكم، فإذا هزمتم لن تستطيعوا قتل الوقوف أمام العرب، فاصمدوا واطلبوا عون الصليب، وتذكروا أنكم 3 لكل واحد منهم. فارتفعت الروح المعنوية عند الجنود في كل معسكر، وتحمس الجميع لليوم الذي سيبدأ فيه القتال. ويبدو أن كل قائد قد أراد أن يعرف ما يدور في المعسكر الآخر، فقام خالد بإرسال درار بن الأزور في مهمة استكشافية للمعسكر الآخر، وقام القبقلار نائب وردان والرجل الثاني في الجيش بإرسال أحد العرب النصارى لاختراق معسكر المسلمين. ونجح بالفعل ذلك الرجل في اختراق معسكر المسلمين، وقضى بينهم يوما كاملا، ثم عاد وأخبر القبقلار أنه وجد المسلمين فرسان في النهار ورهبان في الليل، ولا فرق لأحد بينهم على الآخر. فأصاب القلق نائب الروم، وشعر أن المعركة لن تكون في صالح الروم، وبات الجميع ليلتهم في ترقب لما سيحدث في اليوم التالي. في صباح يوم 27 من شهر جمادى الأول، وبعد أداء المسلمين لصلاة الصبح، بدأ الجيش يتحرك تحت أوامر خالد بن الوليد إلى موقع المعركة، وبدأوا جميعا في الانتشار في السهل المطل على أرض المعركة أمام معسكر الروم. وحسب أوامر خالد بن الوليد، فقد انتشر الجيش على مسافة واسعة حتى يمنع تطويق أجنحة الجيش من قبل جيش الروم الكبير في العدد، كما تم تعيين حراسة خاصة على كلا الجانبين من أجل نفس السبب. وكان يتولى قيادة الحرس في الطرف الأيسر شرحبيل بن حسنة، بينما لم يذكر المؤرخون قائد الحرس في الطرف الأيمن. وقسم خالد الجيش إلى جناح أيمن بقيادة معاذ بن جبل، وجناح أيسر بقيادة سعيد بن عامر، وقام بتقسيم القلب إلى نصفين. النصف الأمامي تكون من فرسان المسلمين تحت قيادة سعيد بن زيد، والنصف الخلفي تكون من المشاة تحت قيادة أبي عبيدة بن الجراح. كما وضع قوة احتياطية مكونة من 4000 فارس خلف القلب تحت قيادة يزيد بن أبي سفيان، وذلك لحماية معسكر المسلمين الذي ضم النساء والأطفال إن لزم الأمر. ووقف خالد بن الوليد في مقدمة الجيش الإسلامي بنفسه ليكون أول من يقود الرجال في المعركة. وعندما شاهد الروم تقدم المسلمين، بدأوا في الخروج من المعسكر وانتشروا بطول السهل في مواجهة المسلمين. ولم تذكر المصادر ترتيب جيش الروم بالتفصيل، ولكن المؤكد أن تشكيلهم كان أكثر عمقا من المسلمين. ووقف وردان ونائبه وسط الحرس الخاص بهم في القلب لتوجيه الجيش، ولم يقفوا في المقدمة مثل خالد بن الوليد. وبعد فترات بسيطة اكتمل اصطفاف الجيوش كلها أمام بعضها البعض، وعم الصمت في المكان. وحسب المصادر الإسلامية القديمة، فقد كان ذلك هو أكبر جيش إسلامي تجمع حتى هذه اللحظة، فقد بلغ عدده حوالي 33 ألف مقاتل. أما بالنسبة لجيش الروم، فقد اختلفت المصادر الإسلامية والأجنبية حول عدده. فحسب المصادر الإسلامية القديمة، كان جيش الروم يبلغ 90 ألف مقاتل، 70 ألف من الروم و20 ألف من القبائل الغسانية المنتشرة في أراضي الشام وفلسطين. أما المصادر الأجنبية فقلل بعضها من أعداد الجيشين، فمنهم من ذكر أن العدد كان 20 ألفا للروم، ومنهم من قال أنهم كانوا 40 ألفا مثل المؤرخ هاملتون جيب، ومنهم من قال أنهم كانوا 60 ألفا مثل المؤرخ ديفيد موري. وفي تقدير الشخصي أن العدد تراوح بالفعل بين 60 إلى 90 ألف، كما أشارت المصادر الإسلامية القديمة وبعض المصادر الأجنبية. فقد بدأ حشد الجيوش البيزنطية في أجنادين قبل شهرين كاملين، وقبل أن يتحرك خالد بن الوليد من العراق. وبكل تأكيد فقد تم استغلال تلك المدة الطويلة في حشد أكبر قدر ممكن من الرجال، ولا يمكن أن يكون قد تم حشد 20 ألف فقط بها كما أشارت بعض المصادر الأجنبية. كما أن اختيار سهل أجنادين المفتوح كمكان لحشد القوات
يبين لنا أن الروم كانوا بحاجة لمكان واسع وكبير يستطيع استيعاب العدد الضخم من القوات الذي سيأتي فيه. انتشر الهدوء الذي يسبق العاصفة في ميدان القتال، ولكنه لم يستمر طويلا، فقد بدأ خالد بن الوليد في التحرك وبدأ يخطب في جيشه خطبة المعركة، فقال لهم: اتقوا الله وقاتلوا عن دينكم، ولا تهنوا من عدوكم، ولكن أقدموا كإقدام الأسد، ولا يهولكم ما ترون من كثرتهم، فإن الله منزل عليهم رجزه وعقابه. ثم سكت هنيهة وقال: أيها الناس، إذا أنا حملت فاحملوا عليهم. فكان ذلك أمر صريح وشجاع من خالد بن الوليد للمسلمين بأن لا يبدأ أحدا منهم القتال إلا بعدما يبدأ هو الهجوم بنفسه. وكان رأي خالد بن الوليد أن يؤخر القتال حتى صلاة الظهر، كما كان يفعل الرسول عليه الصلاة والسلام في أي معركة خاضها. وبعدما انتهى من خطبته، خرج فجأة من بين صفوف الروم أحد الرهبان وتقدم حتى أصبح بين الجيشين، ونادى بلغة عربية فصيحة وقال: من منكم يتقدم ويتحدث معي؟ فخرج له خالد بن الوليد وتقدم حتى أصبح على مقربة منه، ودار بين الرجلين حوارا طويلا أخبر فيه الأسقف خالد بن الوليد أن كل من تجرأ على دخول بلاد الشام وتحدي الروم كانت الخسارة المذلة من نصيبه، وأخبره أنه يعلم أن المسلمين قد جاءوا من بلاد فقر وقحط، ولذلك فأن الأمير البيزنطي وردان على استعداد لإعطاء كل رجل دينارا وثوبا وعمامة و100 من كل شيء كذلك لخالد بن الوليد شخصيا، وذلك إن تراجع المسلمين عن موقفهم وانسحبوا عن بلاد الشام. فرد عليه خالد بن الوليد في هدوء وخيره بين إحدى ثلاث: إما الإسلام أو الجزية أو القتال، وأخبره أنهم إن اختاروا القتال فستكون كل أموالهم وثيابهم حقا مكتسبا للمسلمين بعد انتهاء المعركة. فعاد الأسقف إلى صفوف الروم وأخبر وردان بما دار بينه وبين خالد بن الوليد، فاستاء الأمير البيزنطي بشدة وأقسم على سحق المسلمين في هجوم كاسح. وعلى الفور أمر وردان صف من النبالة بالتقدم حتى يصبح جيش المسلمين في مرماهم ويمطروهم بوابل من الأسهم الشديدة عندئذ. فبدأت صفوف النبالة تتقدم، وعندما شاهد معاذ بن جبل تقدمهم بدأ في إعطاء الأوامر للصف الأيمن بالهجوم عليهم، ولكن خالد بن الوليد منعه وقال: لا تهجم حتى أعطي الأمر بذلك، فقد كان يريد تأخير القتال حتى الظهر كما أشرنا. وكان معاذ يرغب في الهجوم لأنه كان يعلم أن رماة الروم كانوا يملكون أقواسا جيدة ومداها أطول من مدى أقواس المسلمين، والطريقة الوحيدة لإصابتهم هي بالاقتراب منهم. ولكن خالد لم يكن يريد المغامرة وأمر الجميع بالثبات. وبالفعل ما أن بدأ الروم في إطلاق السهام حتى أصابت الكثير منها رجال المسلمين، وقتل بالفعل عدد كبير منهم. ففرح الروم بتلك النتيجة وتابعوا إطلاق السهام عليهم، فأراد المسلمون أن ينطلقوا نحوهم ويهاجموا بالسيف والرمح، ولكن خالد رفض ذلك الأمر بشدة وصمم على ثبات الجميع. فاقترب منه ضرار بن الأزور وقال: لما الانتظار؟ والله سوف يظن العدو أننا نخشاه، أعطي الأمر بالهجوم ونحن معك. فقرر خالد أن يدير دائرة المعركة على الروم، وقرر أن يتبارز أبطال المسلمين مع أبطال الروم، فالمسلمون يحرزون دائما التفوق في مثل هذه المواجهات. وبالفعل أعطى الأوامر لضرار بن الأزور أن يتقدم ويكون أول المبارزين. فانطلق ضرار في سرور وشجاعة بالغة وهو يحتمي بدرعه من سهام الروم، وما أن وصل لمنتصف المسافة حتى رفع سيفه وطلب مبارزة قادة الروم. فأمر وردان النبالة بالتراجع وأرسل له أمير طبرية لمواجهته، ولكن في خلال دقائق بسيطة كان ضرار يقف فوق جسد عدوه بعدما ضربه ضربة محكمة قتلته في الحال. فتقدم أمير عمان نحوه وأراد الأخذ بثأر صاحبه، ولكن في غضون بضع دقائق أخرى سقط الرجل صريعا في الحال بسبب ضربات قاتلة من ضرار. وتكررت المواجهات بين قادة المسلمين والروم، وسقط فيها أغلب قادة الروم. فتحقق ما أراد خالد بن الوليد وارتفعت الروح المعنوية للجنود. وما أن حل وقت الظهيرة حتى أطلق خالد صيحة الهجوم واندفع الجميع نحو صفوف الروم. انطلقت صفوف المسلمين نحو جيش الروم والتحم الجميع سويا في عنف شديد، وكان الهجوم بشكل جبهي ولم يكن هنالك إمكانية للقيام بأي مناورة من أي جيش.
ولم يحاول أي جيش الالتفاف حول أحد جوانب الجيش الآخر، وكان القتال يدور على مسافة قصيرة بين الطرفين في عنف شديد، واستمر الحال على ذلك عدة ساعات حتى أصبح الطرفان منهكين، فتوقف القتال وعاد كل طرف إلى المعسكر الخاص به لالتقاط الأنفاس. في تلك الليلة كانت الأوضاع مضطربة في معسكر الروم، فقد تفاجأ وردان من كثرة خسائر الروم في ذلك اليوم، ولذلك قام بعقد مجلس الحرب وتشاور مع القادة حول ذلك الوضع الخطير. فعرض أحد القادة عليه أن يدبر مؤامرة لقتل قائد المسلمين، وطبقا لتلك الخطة فأن وردان سيتقدم بنفسه في اليوم التالي ويعرض السلام على خالد بن الوليد، فعندما يأتي إليه قائد المسلمين للتفاوض سيشتبك معه وردان في قتال عنيف، ثم عند الإشارة المناسبة ينطلق 10 رجال يكونوا مختبئين جيدا بالقرب منه وينقضوا على قائد المسلمين ويفتكوا به. فنالت تلك الفكرة استحسان وردان ووافق عليها، وقام على الفور بإرسال أحد رجال العرب ويدعى داود إلى معسكر المسلمين ليقابل خالد بن الوليد ويعرض عليه الصلح، ويخبره بأن وردان سينتظره لبحث شروط السلام وحده في صباح اليوم التالي. وبالفعل انطلق داود نحو معسكر المسلمين وطلب مقابلة خالد بن الوليد، فلما خرج له خالد أصيب داود بالذعر من طول قائد المسلمين وحدة نظراته، فتلعثم الرجل في الكلام وأخبر خالد أنه ليس برجل حرب وإنما هو مبعوث فقط، فأمره خالد في حدة بأن يتكلم وقال له: إن كنت صادقا فسوف تنجو، وإن كنت كاذبا فسوف تهلك. فتخبط الرجل وأخبره بأن وردان يريد الصلح وينتظره لعقد شروط السلام بين الطرفين. فقال خالد له: إذا كان سيدك ينوي الخداع فنحن والله أعرف منه في المكر والخداع، أما إذا كان صادقا فلن نوقع أي سلام إلا بعد دفع الجزية. فأصاب الرعب قلب داود من كلمات خالد بن الوليد، وغادر وهو يفكر في كلماته. وما أن مرت بعض اللحظات حتى عاد من جديد نحو خالد بن الوليد وكشف له مؤامرة الروم كلها مقابل أن يتركه في سلام هو وأسرته بعد المعركة. فوعده خالد بأنه سيعطيه الأمان هو وعائلته مقابل أن لا يخبر وردان بأنه علم بمكيدته. فوافق الرجل وانصرف عائدا نحو الروم، وأخبر وردان بأن خالد وافق على اللقاء به. ففرح قائد الروم وانتظر قدوم اليوم التالي بفارغ الصبر. أما على الناحية الأخرى فقد استدعى خالد 10 رجال من المسلمين على رأسهم ضرار بن الأزور، وأمره بالذهاب إلى التل الذي يختبئ وراءه رجال الروم 10 وأن يقتلهم في الحال. فوافق ضرار وانطلق في منتصف الليل ليستغل الظلام في تنفيذ تلك المهمة الخطرة. بعد شروق الشمس بوقت قصير تقدم وردان من بين صفوف الروم، وتقدم خالد نحوه مثلما اتفق الجميع. وبدأ وردان كلامه بمحاولة تخويف المسلمين، فأخذ يقلل من شأن العرب وتكلم عن حالة الحرمان التي يعيشونها. ولكن كان رد خالد عنيفا إذ قال له: أيها الروم يا الكلب، هذه فرصتك الأخيرة للإسلام أو دفع الجزية. فغضب وردان من كلامه وانقض عليه دون أن يستل سيفه، ونادى فورا على رجاله المختبئين. وانطلق بالفعل 10 رجال من الروم من وراء التل في اتجاههم. فاضطرب خالد عندما رأى جنود الروم تأتي نحوهم، وتساءل ماذا حدث لضرار ورجال المسلمين، فلم يكن قد اتخذ استعدادات أخرى للدفاع عن نفسه. وعندما اقترب رجال الروم لاحظ وردان أن قائدهم كان عاري الصدر، فنزلت عليه الحقيقة نزول الصاعقة. ففي خلال الليل كان ضرار ورجال المسلمين قد اتجهوا نحو التل، واستطاعوا الانقضاض على رجال الروم وقتلوهم فورا في مكانهم. ثم ارتدى الجميع لباس الروم وانتظروا نداء القائد البيزنطي في اليوم التالي. فلما فهم وردان ما دبر له ترك خالد وتراجع للوراء في يأس شديد، وتوسل خالد أن يبعد ضرار عنه. ولكن خالد أومأ برأسه إلى ضرار وقال له: هذا جزاء الماكرين. فانقض ضرار على وردان وضربه بسيفه على رأسه وقتله في الحال. وفي هذه اللحظة صاح خالد بأعلى صوته وأمر جيش المسلمين بالهجوم. اندفع المسلمين في حماس شديد نحو صفوف الروم المضطربة لمقتل قائدهم، وكان الآن القبقلار نائب وردان هو القائد الجديد، وكان يقف وسط الحرس الخاص به في القلب. والتحم الطرفان سويا، وكان القتال أعنف من قبل،
واستمات الروم في الدفاع هذه المرة، وزاد المسلمون من حدة ضرباتهم، فتزايدت أعداد القتلى في الميدان خاصة من الجيش البيزنطي. وبعدما تأكد خالد من إنهاك عدوه، أمر القوة الاحتياطية بقيادة يزيد أن تتقدم وتنضم لقلب الجيش. فانطلق يزيد مع الرجال البالغ عددهم 4000 مقاتل، وانضموا لإخوانهم في منتصف الجيش. ونتيجة لذلك المدد، استطاع المسلمون اختراق قلب جيش الروم، ووصل الرجال إلى قائدهم الجديد، واستطاعوا تسديد الضربات له وقتله. فانتشر الذعر وسط رجال الروم، وانهارت عزيمتهم، وبدأ الجميع في الفرار من أرض المعركة. وكانت تلك الهفوة الكبرى التي فعلها الروم، والثبات والقتال كان أفضل لهم من الهروب. فعرب الصحراء كانوا ماهرين للغاية في المطاردة واللحاق بأعدائهم المنهزمين. وهرب الروم في 3 اتجاهات، البعض تجاه غزة، والبعض تجاه يافا، والمجموعة الأكبر تجاه بيت المقدس. فأمر خالد فرسانه بمطاردة الهاربين، واستطاع هؤلاء الفرسان بالفعل من اللحاق بعدد كبير من الهاربين، وكبدوهم خسائر أكبر مما فقدوه في خلال يومين من القتال. ومع غروب شمس يوم المعركة انتهى القتال بانتصار ساحق للمسلمين، وتمزق شمل جيش الروم تماما. معركة أجنادين كانت معركة عنيفة للغاية، واجه فيها المسلمون جيشا قد يصل إلى 3 أضعاف جيشهم. ورغم تفوق الروم العددي، إلا أنهم لم يقوموا بأي مناورة أو محاولة للالتفاف حول جيش المسلمين. وكذلك الحال بالنسبة لخالد بن الوليد، فلم يحاول المجازفة والالتفاف حول جيش الروم. فكانت المعركة عبارة عن مواجهة جبهية بين كتل ضخمة من الرجال، وكانت مناورة خالد الوحيدة هي في ضبط توقيت هجماته لكي يستفيد من الموقف الراهن إلى أقصى حد. وقد فعل ذلك بنجاح شديد، خاصة عندما قام بتنظيم مطاردة ناجحة للفلول الهاربة، وإنزال الخسائر بهم قبل أن يصلوا إلى مكان أمين. فكان النصر في تلك المعركة بوابة إلى فتح باقي بلاد الشام. فقد تمكن المسلمون من اكتساب الثقة لمتابعة التقدم ومواجهة الجيوش الأخرى التي سيقوم هرقل بحشدها لهم. بعد انتهاء المعركة ب3 أيام، قام خالد بإرسال رسالة إلى أبو بكر الصديق رضي الله عنه حتى يعلمه بأخبار انتصار المسلمين في أجنادين وسحقهم لجيش الروم هناك. فانتشرت الفرحة في المدينة، وعم السرور قلوب الرجال، وتطوع الكثير منهم للذهاب إلى الشام والانضمام إلى الجيش. وقام الخليفة برد الخطاب، وأمر خالد بأن يسير إلى دمشق لفتحها، ثم يتابع بعدها المسير إلى حمص وأنطاكيا، ويطرد الروم من بلاد الشام. فتلقى خالد الأوامر وبدأ على الفور في تنفيذها. أما على الجانب الآخر، فقد وصلت الأنباء لهرقل بينما كان في حمص بهزيمة الروم المدوية في أجنادين، فشعر بمدى الكارثة التي لحقت بهم، وسافر على الفور إلى أنطاكيا، وبدأ من هناك في إرسال الجيوش من حمص لتعزيز الدفاعات في مدينة دمشق. وفي نفس الوقت بدأ يرسل الخطابات لأمراء المدن الساحلية حتى يرسلوا الجيوش إلى بيسان للتجمع هناك. فكان من الواضح أن ما سيتلو ذلك من أحداث لن يكون سهلا أبدا على المسلمين. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم. فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.